السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم. معكم محمود صالح في حلقة جديدة من نشرة المشجع. زي ما تعودتم حلقتنا فيها كل الأحداث اللي تخص الأهلي، فيلا بينا نبدأها مع بعض. كولر يستبعد أحمد عبد القادر من مواجهة الرجاء المغربي بسبب عدم اكتمال الجاهزية، ويستبعد أيمن أشرف وسافيو وفخري لأسباب فنية، وربيعة وكريستو بسبب الإصابة، ويضم كهربا والشحات وباقي اللاعبين للقائمة. رئيس بعثة الرجاء المغربي يشيد بالاستقبال الحافل من جانب الأهلي لهم في القاهرة، ويؤكد على العلاقات الوطيدة بين الناديين التي لا تتوقف على نتيجة أي مباراة. بي إن سبورتس القطرية تعين عصام الشوالي معلقا على مباراة الأهلي والرجاء المغربي بدور الأبطال، وأون تايم الأرضية تعين أيمن الكاشف. مارسيل كولر يمنح لاعبي الأهلي تعليمات بضرورة التسديد على أنس الزنيتي حارس الرجاء المغربي من الدقائق الأولى في مباراة اليوم على أمل إحراز هدف مبكر. مارسيل كولر يحذر لاعبي الأهلي من الهجمات المرتدة التي يشكلها فريق الرجاء المغربي قبل مواجهة الليلة خوفا من استقبال أهداف في القاهرة. كولر يؤكد للاعبي الأهلي أنهم لو نجحوا في تسجيل هدف في أول ربع ساعة من مواجهة الليلة سيخرجون بنتيجة مريحة قبل مواجهة العودة، وأنه لابد من استغلال الضغوط الجماهيرية التي ستشكلها جماهيرهم على الفريق المنافس. مدرب الرجاء المغربي يحذر مدافعي فريقه من عشوائية كهربا وانطلاقات بيرس تاو وتمريرات حسين الشحات، ويؤكد لهم على ضرورة التركيز لإيقاف هذه الأسلحة القوية التي يعتمد عليها الأهلي هجوميا. منذر الكبير مدرب الرجاء المغربي يؤكد على قدرة فريقه على تقديم مباراة كبيرة أمام الأهلي الليلة والعودة للمغرب بنتيجة إيجابية بعد الاستقرار بشكل كبير على البدء به أساسيا. كولر يطالب كهربا بضرورة التركيز في مباراة اليوم فقط دون النظر لأي عوامل أخرى، وضرورة استغلال المساحات في دفاعات الرجاء المغربي وكل الفرص التي ستتاح له أمام المرمى. الشناوي يؤكد على استعداد كل لاعبي الأهلي لمباراة الرجاء المغربي بشكل رائع، وقدرة الفريق على تحقيق فوز مريح في مواجهة الليلة قبل مواجهة العودة. مارسيل كولر يؤكد على احترامه الشديد للرجاء المغربي ولاعبيه المميزين، واستعداده لتقديم مباراة كبيرة أمامهم اليوم وتحقيق الفوز. فوز الترجي التونسي على شبيبة القبائل بهدف نظيف أمس في الجزائر يقربه من التأهل إلى نصف نهائي دور الأبطال، وانتظار الفائز من الأهلي والرجاء. رئيس الرجاء المغربي يطالب جماهير النادي والكرة المغربية بشكل عام بالدعاء للرجاء للعودة من القاهرة بنتيجة إيجابية. شركة تذكرتي تؤكد أن دخول جماهير الأهلي للمدرجات في مباراة اليوم سيبدأ من الساعة 4 عصرا وحتى 8 مساء، وأنه لن يسمح بدخول الجماهير التي لا تحمل تذكرة أو فان اي دي. الأهلي يستعيد خدمات محمد الضو كريستو خلال 48 ساعة بعد تعافيه من الإصابة، وربيعة يصارع الزمن للحاق بمباراة الرجاء الثانية أو مباراة السوبر المصري أمام الزمالك. حضور كهربا حفل الرئيس السيسي لأسر الشهداء بدعوة من رئاسة الجمهورية في العيد يتسبب في حالة جنون لمرتضى منصور. رابطة الأندية تسعى لزيادة الجماهير في مباريات الدوري ل10,000 مشجع. رابطة الأندية تجهز درع جديد وبشكل مختلف عن المعتاد لتسليمه لبطل الدوري الموسم الجاري. أحد مسؤولي الاتحاد السكندري يؤكد في تصريح صحفي أن ما يقال عن تفاوضهم مع أيمن أشرف مجرد تكهنات واجتهادات. حمزة خاب مهاجم الرجاء المغربي قبل مواجهة الليلة. لا يهمنا الخصم الذي سنواجهه بقدر ما يهمنا التحضير لجميع المباريات وخوضها بكثير من الجدية لتحقيق اللقب. فريق الرجاء يدرك أهمية مباراة الأهلي ونعي جيدا ترقب جماهير الفريق المغربي للمواجهة، وكل اللاعبين عازمون على تحقيق نتيجة إيجابية. يجب أن نتسلح بالعزيمة والإرادة من أجل العودة بنتيجة إيجابية ترضي الجمهور الرجاوي الكبير الذي ينتظر منا التتويج باللقب القاري. رئيس الرجاء المغربي: نعرف قيمة الأهلي ولكن لدينا الثقة في لاعبينا، ونتمنى أن نعود بنتيجة إيجابية من القاهرة تبقي على حظوظنا للتأهل لنصف النهائي. محمود الخطيب رئيس الأهلي اتصل بي قبل سفر البعثة للقاهرة بيوم واحد، وتحدث معي حول مجموعة من الأمور قبل بدء الرحلة، وأشكر الخطيب على اهتمامه. لقد أكد أن بعثة الرجاء مرحب بها في مصر، وطلب مني أن أتصل به عند أي مشاكل أو عائق نواجهه في مصر حتى عودتنا، وهذا ليس بغريب على اخواتنا المصريين، لذلك أشكر الأهلي على حسن الاهتمام. محمد بركات: مباراة الأهلي والرجاء المغربي صعبة للغاية، وعلى المستوى الشخصي مستبشر خير لأن الأهلي يدخل هذه المباريات بأفضل مستوى. كولر هادئ ومبتسم وأعاد التوازن للفريق بهدوء وبدون أي أزمات، والأهلي عندما يتأهل من دور المجموعات يكون المرشح الأول لحظ دوري أبطال أفريقيا، ولا يوجد خوف من أي شيء عندما يكون اللاعبين في قمة تركيزهم مثلما شاهدوا
الهدنة في مباراة الهلال السوداني. الحضور الجماهيري اليوم سيكون له مفعول السحر، ويتبقى التوفيق من عند الله. الرجاء حتى لو لم يكن في أفضل أحواله في الدوري المغربي فهو فريق كبير وعظيم ويمتلك تاريخ يجب احترامه. ترتيب الرجاء في الدوري المغربي خادع، هو يحتل المركز الخامس هناك، ولكن فوارق النقاط ليست بعيدة بينه وبين منافسيه، وعلى الأهلي أن يحذر لأن المنافس لديه طموحات كبيرة في البطولة الإفريقية. أخبار الزمالك: مجلس إدارة الزمالك يقترب من الحل بسبب تعنده ورفضه تنفيذ القانون بعزل مرتضى منصور من رئاسة النادي. غضب كبير في الزمالك بسبب تفاوض بيراميدز مع سيف فاروق جعفر ويوسف أسامة نبيه واستغلال قرب انتهاء عقد الثنائي. أحمد فتوح يقترب من العودة للتشكيلة الأساسية للزمالك أمام سيراميكا كليوباترا بعد تعافيه من الإصابة. أخبار الكرة المصرية: اتحاد الكرة يناقش إقامة دور الرديف بعد العيد لتشكيل منتخب المحليين. اتحاد الكرة: ليس هناك تواصل مباشر بين الاتحادين المصري والمغربي من أجل إقامة مباراة ودية بين المنتخبين، والأمر يقتصر فقط على ترشيح أحد شركات التسويق مواجهة المغرب وديا دون الدخول في تفاصيل أخرى. روي فيتوريا: محمد صلاح قائد المنتخب ونجم نادي ليفربول الإنجليزي يحتاج للفوز ببطولة كبيرة مع الفراعنة، والرغبة في تتويج محمد صلاح بلقب كبير تمثل حافز إضافي بالنسبة لنا، فهناك العديد من اللاعبين الذين شاركوا مع المنتخب المصري واقتربوا جدا من الفوز ببطولة أفريقيا لكنهم لم ينجحوا. هذه المجموعة في حاجة لتحقيق لقب لترك بصمة لهم لكي يعرف أحفادهم أنهم كانوا لاعبين كبار ولديهم مسيرة مهنية جيدة مع المنتخب. وفي الواقع محمد صلاح له تأثير كبير في أفريقيا وبالطبع في مصر، وصلاح رمز لا يمس في مصر ويجب علينا جميعا النظر له كمثال. الشباب يريدون أن يصبحوا مثل محمد صلاح، لكن يجب أن يعلموا الأمور التي مر بها اللاعب. الأمر لم يكن سهل في البداية ولم يلعب كثيرا في العديد من الأندية، لكنه استمر في القتال والعمل، ولذلك من دواعي سرور العمل مع لاعب مثل صلاح. أخبار المحترفين: يورجن كلوب مشيدا بما يقدمه صلاح. مو صلاح قادر على كسر جميع الأرقام القياسية. أخبار عالمية: الصحافة الإسبانية: فيرمينو وافق على الانتقال لبرشلونة في الموسم المقبل. برشلونة يمنح بوسكيتس مهلة أخيرة لاتخاذ قرار نهائي بشأن تمديد عقده من عدمه. نادي سعودي يعرض على مودريتش راتب يقدر ب50 مليون يورو لمدة موسمين، لكن اللاعب يفضل انتظار ريال مدريد على أمل تجديد عقده.